توا الزبطه هذه ولات فيها رمزيه. اسمعني، توا المحطه الناس كل تولي تعرفها، الناس كل فينا هنا فهمتي ولا لا؟ ويكفي خير ما يشتت ما بين لا صحيح انا ناكل هذا العادة الكبير صار هنا، الكارثة صارت هنا. احنا شاورنا بعضنا، هو يكفي يا مش نقعدوا ونكملوا. اما هذه حكايه عيطه ونحن لا هذه تونس هاي ما عادش تنفع فيها. اسمعني هي تكمل يكفي الصدق صحيح لمده اسبوع في حل. عندنا مشكله خطا عطينا مع الامن هذا. الامن الناس قاعده تنفذ بالاوامر، وقت اللي يقول له اضرب مش يضربونا، وقت اللي يقول له جابوا لنا حمايه المدنيين يضربونا بالمسخ. اسمعني اسمع برشا والسكت اللي مش يضرب الحاكم اللي مش يضرب كل واحد هسه عليه، كل واحد هسه عليه. احنا هسه قول له اجى طلعتيهم له كاسين انت واحد تعرف شو كانوا ما احناش خايفين وما هيش بطوله ماهيش حتى احنا تكلمنا ما هيش على الطاي ولا تمشي يبين العباد كلها مش كل واضحين. احنا نعرف الزعامات ولا احزاب هنا شخصيه خرجوا اليوم الشخصيه خرجوا واقفه معك راهو ما يصير شيء. واحده الناس ما عندهم حتى شيء يسحب حق وما نكملوا. راهو كملوا اعطينا احنا الاسامي اللي عنده استعداد. ضربنا في البلديه على السكه هذه، راهو ما حد يعملوا شيء في البلديه. توا الوقت باش اعتقدنا نشكل تبعين المنطقه صحافي مع نقص صحفي تونسي بسواق سي عاوز كسكاس علي الطاهي الف سليم شنو احوالك؟ عايشك الله يخليك شنو احوالك؟ جيت يا خويا بلغوا ايش حاب تبلغ مباشرة، نبلغ للي يحب تبلغوه من السلطة للرأي العام الكل. السلطة هنا اليوم شخصية على مستوى تاريخ تونس خرجوا بعد الحادثة الأليمة اللي صارت أمس. حصلت 3 واحد 3 صغيرات أمس هزوا التاع بسبب هو سبب التاع الاصل، لكن الاسباب ما اسباب تقنيه اللي البرية هذوما عندهم جمعه طايحين وعندنا سنين هذاك الحال اللي عندنا مازلنا نخدموا باللوح، نخدموا برية لوح يخدم جمعه وشغله. اليوم الصفاقسيه على مستوى في تونس قالوا ستوب باستا ما عادش ساكتين، عندنا مطالب ما احناش احنا مجالنا وصفاقسيه واعيين ومثقفين، لكن ما هماش هم عاقلين بالعقل اللي تفهمون هي سلبيه. انا اليوم خرجنا وعملنا الخيمه هذه نصبناها في السكه ومش تكون تنسيقيه سميناها تنسيقيه قطار الموت. طالبين تو في الوقت الحالي فما سيكوريتي للمواطنين اللي على ضفتين نتاع السكه. هذا ما فما حاجه عاجله، فما مطالب عاجله ومطالب اجله. المطلب العاجل حمايه متساكنين تاريخ تونس، سواء باليات جديده تقنيات جديده، سواء بحراس في الصباح وفي الليل اللي كانوا يخدموا نحاهم. وعلى المستوى على المدى الطويل ثم وعد عنده 40 سنه. انا مش نقول تو مش ندخل في السياسه. بوقيبه قال يا اخي تحبوا صفاقس تولي باريس، صفاقس تستحق اكثر من باريس. اليوم طالبين حقها صفاقس، طالبين بحقنا. احنا السياب كوره باللي تكلم على مظلومين اليوم مش تكلموا، ما احناش مش نتفقوا في الموت، لكن اليوم مش تكلموا. اليوم السكه هذه لازم تتنحى. اعطيني دات 2022 احنا قاعدين في الحلاب المعلومه اللي العشريه هذه ماتوا فيها 2021 شخص من هذه سكة الموت. 2021 عشرية برد. الطابعة التسكينية هذه اللي تسكن وجاعلة تو تتنحى السكة قداش؟ صار الثمن غالي. في توسة شحال بتاع حال. في توسة وقفوا هذيك. أنا هذيك صراحة قالوا لي ما تتكلمش على الشهويات. تو تكلموا شهويات. هذيك هم اللي يسووا. صفاقس مظلومة سين الله. نقفوا البلاد ملا. نقفوا قلنا اسمع. الصفاقسية احنا متعودين نتفرجوا ومتعودين نخرج. يا حياة
خيمه، اما احنا عاقلين صحيح عاقلين ومتربيين اكثر من العباد الكل، اما عقلنا ولا نطبنا يطلع السكه السكه تطلع يبان مسؤول كبير يجينا والي تو مش سامحني مع احترامي للمقامات مش تقول لي عمده ولا معتمد لا صلاحيات له العاصي مسؤول كبير اقل حاجه الوالي واجب عليه يجي يعزي يجي مسؤول الدوله يعد واحد في وزاره تملك الكل واحنا خير ولا حيوان باقي واحد احنا معلش غير متحكمين معلش هذا يصير عليها مجلس وزاري يعني نطاق الولايه عن نطاق مجلس وزاري ودعم فيها ديسيجن سيد رئيس الحكومه يعني اقال وفي 2017 بفقرات باش تنحيه السياق واليوم هذا تم التحدي هذه السكه عندها وقت باش كيما يقولوا فيها باش تتنحى وما تنحدش يلزم تصير على مستوى كيلومتر 11 وباش حاولوه كما سوسه رسالتي الى النواب المجلس الشعب على شيء راهم تقريبا 16 عضو يا اخويا راهو مواطنين ما جا منهم حد اليوم ولا واحد ما جا اليوم راهو مواطنين سيدي صالح سيدي صالح من كيلومتر 15 مدينه شغل الدين قلب مدينه صفاقس يطالبوا بازاله السكه هذا المطلب الاساسي لسكان مدينه صفاقس النواب ومن جهه صفاقس حافظ رسالتي للسلطات الامنيه احنا ما عندناش وحده مع السلطات الامنيه وما عندنا حتى مشكله مع البوليسيه اما يرحم والديكم ما تخليوناش في اكل وشرب وكلاش معاكم وما احناش خايفين حكيت على الاسماء خذوا الاسماء وجدوا واحد احنا طالبين واحد يسمعنا ما طالبين شيء واحد يسمعنا مجتمع مدني خافوا